تخيل ان حرف واحد قادر يهد نظام ويعمل كارثه. زي ما بقولك كده، في البرمجه حرف واحد بس ناقص قادر ان هو يهد نظام كامل ويعمل كارثه كبيره. طب ازاي؟ الكمبيوتر ما عندوش مخ ولا بياخد الكود بتاعك ويحاول يفهم انت قصدك ايه. هو كل حرف بالنسبه له امر عسكري لازم يتنفذ زي ما انت قلته بالظبط. الكود بالنسبه للكمبيوتر هو سلسله من الرموز، كل رمز له معنى، واي رمز فيهم بيقع بيعمل كارثه في النظام ده ومش بيقدر ينفذ. تخيل كده انك جبت مفتاح خزنه وفي سن واحد بس راح، اكيد المفتاح ده مش هيشتغل تاني، مش لان الخزنه بتتقمص، لان في نظام معمول بدقه كبيره جدا. البرمجه نفس الحكايه، كل سطر كود بيزق اللي بعده، حاجه كده زي الدومينو، لو في حاجه واحده بس غلط كل حاجه بعد كده بتتهد. وعلشان كده مع اصغر غلطه الكمبيوتر مش هيقول ده كان قصده كذا، لا هو هيهد كل حاجه وهيوقف النظام ويديك ايرور. ومن الاخر كده المبرمج الشاطر مش اللي بيكتب بسرعه، لا اللي بيعرف فين الغلطه وما يعملهاش. انا كوست اينشتاين، ودي كانت معلومه سريعه عن البرمجه لو نفسك تكون مبرمج شاطر.